صباح الخير صبايا، يسعد لي أوقاتكم جميعا. إن شاء الله هيك يا رب تكونوا بألف خير وأنتم عم تحضروا روتيني لليوم. بمناسبة عيد الفطر حبيت هيك أعايد عليكم وأقلكم كل عام وأنتم بألف خير، ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة والسعادة ورياحة البال وعقبال كل سنة يا رب. هيك تضلوا طيبين وتحققوا بكل شي هيك بتتمنوا يا رب. كيفكم؟ طمنوني عنكم، طمنوني هيك كيف قضيتوا أيام العيد. هون أول فنجان قهوة عم بصور لكم إياه بأول يوم من عيد الفطر. حبيت أشارككم إياه. أول فنجان قهوة هيك بنشربه بعد شهر، يعني بقصد الصبح. عادة نشرب بعد الإفطار، هالمرة بقى خلص كسرنا بقى القاعدة ورجعنا للروتين الأساسي. فحبيت هيك أشرب القهوة وأصورها وأشاركها معكم، القهوة الصباحية بيوم عيد الفطر. أول شي قبل ما أخبركم هيك عن روتيني بأول يوم عيد الفطر، بدي هيك نبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكمان بدي أطلب منكم طلب، إنه إذا عم تحضروا الفيديو تحطوا لي لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يصل لأكبر عدد من المتابعين والمشاهدين. وهيك بتمنى إنكم تدعموني وتحطوا لي لايكات كتيرة وتحضروا الفيديوهات. أنا حطيت لكم الفيديوهات رح يطلعوا عندكم تلقائيا بقائمة التشغيل، فبتمنى هيك تحضروهم وتحطوا لي لايكات وتدعموني. كتبوا لي بالتعليقات كيف قضيتوا أول يوم من العيد، أو العيد كيف كان هيك معكم وكيف قضيتوا وقتكم فيه. يعني كان هيك الجو ساعة شمس ساعة برد ساعة مطر، بس الحمد لله يعني كان الجو حلو ورايق، وهي أجواء العيد حلوة يعني. وهيك الإنسان هو لازم هيك يعني يصنع الفرحة وبهجة العيد لإله ولأولاده. فالحمد لله هيك الله يعيده علينا ونحن هيك دايما بصحة وعافية، وكل شيء مع الصحة والعافية حلو. والله يخلي لكم أهلكم جميعا، والمغتربين الله يجمعكم هيك مع أهاليكم، وإن شاء الله هيك العيد الجاي بتعيدوا مع أهاليكم والناس اللي بتحبوها. وقلت لكم من فترة إنه بديت بروتين العناية للبشرة، فحبيت بهذا الفيديو يعني بتعرفوا إنه روتين العناية بالبشرة بالذات لازم ما يفارقنا بالعيد. هلأ أنا من قبل العيد بديت بهذا الروتين تقريبا اللي يعني أسبوعين وشوي. الحمد لله كتير لقيت إفادة عليه، يعني شفت إنه كتير استفدت، لأنه قلت لكم عدت فترة كتير تعبت بشرتي مع إنه كنت عم بهتم فيها، بس يمكن كنت عم بستخدم قلت لكم المنتجات شوي الغلط اللي فيها نسبة معطرات. فبما انه استفدت على هذا الروتين حبيت اخبركم اياه انه كيف عم بستخدمه. اول شي شفتوه بالمضخة استخدمت الغسول، حطيت نقطتين بس ما لازم نحط اكتر يعني. رغيتهم شوي وحطيتهم على بشرتي لمدة هيك 35 ل 40 ثانية. بعد ما خلصت الغسول حطيت سيروم فيتامين سي والكافيين، كمان بحط نقطتين وبمسح فيهم بشرتي بشكل دائري بس يغب البشرة وينشف. بحط السيروم الهيرونيك أسيد بكون نشف الفيتامين سي كمان بشكل دائري، هو بيساعد على انه يعزز الرطوبة ويخلص هيك البشرة من التصبغات الموجودة عليها، وحتى اذا كان في شوية كلف بيخلصكم منها. واخر شي بعد ما ينشف السيروم الهيرونيك اسيد اللي حطيته بحط المرطب يعني وبحطه على البشرة. المرطب كتير شي اساسي بعد ما نستخدم السيرومات او الغسول، وأنا كتير حبيت هاي النوع من الماركة، عن جد كتير لقيت إفادة عليها خلال هالأسبوعين. كتير لقيت هيك إفادة ببشرتي بهيك بتحسن يعني بشكل كامل، حتى يعني الأثر يعني عفوا الحبوب اللي كانت على البشرة راحت بس ضل آثارها. يعني ليكتمل الشهر بكون الحمد لله حصلت على النتيجة اللي بدي إياها. وطبعا لازم إنه الواحد يستمر على هاي إنه المنتجات، يعني عن جد وقت تعتنوا ببشرتكم هذا الشي بيعكس عليكم انتو، بيعكس على شكلكم. فانه كل يوم قبل ما تناموا اول ما تفيقوا الصبح انكم هيك تقضوا دقيقتين زيادة بالحمام وانتو بس عم تعتنوا ببشرتكم، ما رح ياخد شي من وقتكم. وبس تتعودوا على روتين عناية انه كل يوم تعملوه، عن جد بصير انه خلص عادة، ما بتقدروا يمرق يوم بدون ما تنتظموا بهالروتين.
وبعدين بديت بقى بتجهيز أغراض العيد على طرف، لحتى لمّا كنا بدنا ننزل إنه يكون كل شي جاهز على طرف، نلبس فورًا ونطلع من البيت. هذا الطقم التريكو اللي قُلت لكم عليه كمان وصّيت عليه من النت، والشنطة والبوط نسّقت ألوانهم سوا، وقُلت بيطبق يعني على كتير شغلات وبيطبق على هذا الطقم التريكو اللي بدي ألبسه. وجهّزت كمان أغراض هيك جوزي، حبيت هيك تكون الألوان قريبة، الزيتي والزهر أنا كتير باحبّن مع بعض. وكمان جهّزت لبس ابني، وأنا الفيديو يعني مو اللي قبل هاد اللي قبله يعني ورجيتكم الشغلات اللي أخدتن لابني. فوالله حطيتن على طرف وطلعت لحتى أجهّز شوكولا العيد، لإنه أنا ما لحقت قبل بيوم، كنت بدي أشتغل فيها بيوم الوقفة، بس عن جد كان كتير عندي هيك شغل وتعبت كتير فما قدرت يعني ما لحقت. هي أول مرة الشوكولا أنا باعملها، حبيت أعملها وطريقتها كتير سهلة لهيك أجلتها لأول يوم صدقوني العيد. طعمتها كتير كتير طيبة. هلأ أنا كان عندي نص قالب يعني تقريبا 500 جرام من الشوكولا المرة، دوّبتها وحطيت لها كمان شوية زبدة لحتى هيك يعني أنكّهها. هلّأ هي هدول بييجوا القوالب خاصة لإنكم تعملوا شوكولات تذوبوها للأكلات الحلويات، أو لحتى شوكولا إنكم تعملوها بالبيت، الشوكولا من منزلية. بعد ما دوّبت نص قالب من الزبدة متل ما شفتوا بالبخار المائي، إذا في عندكم مايكروويف فيكم كمان تذوبوها فيه. حطيت تقريبًا ربع قالب من الزبدة بس مشان التطعيم، وعلى طرف حطيت كمان ربع كيلو من الفستق الحلبي، حمّصته شوي بالزبدة. هلّأ أنا حمّصته لحتى يعطي يعني طعمة طيبة والفستق تهرش بقلب قطعة الشوكولا. وهون بتكون الشوكولا دابت كلّياتها، فورًا باضيف الفستق قبل ما ترجع هيك تجمد أو تسمك أكتر. فشغلتها كلها تقريبا ربع ساعة، يعني ما بتاخد وقت وكتير سهل تحضيرها. بعد ما خلطت الفستق جبت صحن عليه ورق زبدة وعم بحطهم هيك بالمعلقة مثل ما تكون شايفين. فيكن إذا عندكن قوالب شوكولا كمان تعملوها على شكل قوالب، يعني هي هيك كانت يعني شوكولا سريعة وكنت بدي أجرب شلون إنه بدها تصير. وحطيتها بالبراد لمدة ساعة، لما جمدت شلتها وحطيتها بقلب علبة وغلفتها. وبعد الظهر قلنا بنطلع بنتغدى برات البيت. بتعرفوا يعني أول يوم العيد بيكون محلات الأكل كلها زحمة، كله بده يكون مثلا حجز مسبق، فما كان في المساء وقت إنه نحجز، كان المحل هذا فل. فوالله حجزنا بعد الظهر تقريبا الساعة 2، يعني حتى هون شوفوا ما في كتير عالم وناس وهيك، لأنه أغلب الناس بتطلع بتتغدى مثلا الساعة 5 6. فقلنا عادي مو مشكلة، يعني كوننا إنه فايقين بكير فطلعنا بعد 2 وقلنا بنتغدى، بعدين بنكمل هيك نشاطات أول يوم من العيد. والمساء بعد ما هيك قضينا اليوم كله برات البيت، جينا لعند بيت حماي لحتى نعايدن بمناسبة عيد الفطر. بتعرفوا هيك كلياتنا أول يوم العيد لازم نجتمع مع العيلة، يعني مثل أول يوم رمضان. سبحان الله هذا الشهر رمضان بتحسوه هيك بضل كله معجوق بالجمعات والطلعات، وكمان نفس الشي العيد. أنا كتير بحس بهجة عيد الفطر كتير بحبها، لأنه يعني ما بعرف بحس ببهجته أكتر من العيد الأضحى، يمكن لأنه بيكون إنه فترة طويلة، يعني بين عيد الفطر وعيد الأضحى ما في فترة أكتر من شهرين. فالفترة لعيد الفطر بتكون تجهيزاتها كتير هيك طويلة، لما بنكون بنجهز لرمضان وبنص رمضان بنبدأ بالتجهيز للعيد، فبتحسوا بهجته غير شكل.
المقصد إنه بكون الواحد متشوّق لأجواء العيد كتير. أي والله، فأنتم اكتبوا لي بالتعليقات وين قضيتوا أول يوم العيد وشلون كان هيك قضيتوه. هلأ الأغلب ما بعرف، الأغلب كان رمضان 29، يعني مثل أنا أهلي بسوريا هون كنا نحن مفطرين وعم نعيد، هن كان لسه عندهم يوم الوقفة وآخر يوم من رمضان، فبكونوا كتير وقتها مشغولين. يعني يا دوب حكيت معهم وقتها الصبح 5 دقايق لأنه كانوا يعني عم بيشتغلوا، بتعرفوا هيك الشغل بيوم الوقفة حوسة وتنظيف، أو إذا كان في تجهيز طبخة لتاني يوم. فاكتبوا لي انتوا بالتعليقات شلون قضيتوا يومكم. هاي شكل الشوكولا انا جبت لهم منها لبيت حماي لحتى يدوقوها، كتير عن جد كتير حبوها. بس في شغلة انه هي بس وقت تمسكوها بايدكم ممكن انه هيك تعلم الشوكولا. ما عرفت، يمكن انا كترت زبدة او ما بعرف شو السر. فاذا حدا منكم عمل شوكولا بالبيت على ايده قولوا لي انه ليش هيك دبقت على ايدي. يعني مجرد ما انه تمسكوها لازم فورا تاكلوها. اللي بتفرق عن الجاهزة هي الشغلة بس، الجاهزة وقت تمسكوها بايدكم ما فورا بتدوب، هي فورا انه بتعطي علامة الشوكولا. وهون حبيت اصور لكم كيف كانت سفرة عيد الفطر بعد ما هيك جهزناها كلياتها. حبيت اصور لكم اياها واشاركها معكم. ولهون بكون وصلت معكم لنهاية روتيني لليوم. إن شاء الله هيك يا رب تكونوا حبيتوا واستمتعتوا وانتوا عم تحضروا. بتمنى ما تنسوني من اللايكات واشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس. وهلا بدي أترككم بأمان الله وسلامات.